اجدعك اقسم بالله بالدفايه. مالك يا هو يا زول هو انت مالك يا امشي لك الله. طبعا يا جماعة كشفوا، نزلنا لكم فيديو 30 دقيقة. وين يا شوقي؟ في الأحمر. في الأحمر يا جماعة. قلنا بدل ما ننزل لكم فيديو دقيقة أو دقيقتين، نزلنا لكم فيديو في الأحمر زي ما انتم شايفين نص ساعة. خشوا استمتعوا واحضروا زي ما انتم دايرين. فيديو يا جماعة نص ساعة، كان ال vlog في التجمع الخامس، كيف تتغدى وتتعشى ب 200 جنيه بس. تحدي بيني وبين شوقي. خشوا شوفوا منو الكسب فينا. وفي نفس الوقت يا جماعة لو عجبكم المحتوى هناك ما تنسوا ال like وال share، والما مشترك في القناة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس عشان يوصلوا كل جديد. ونحن ما ناسينكم يا ناسنا الظابطين، برضه حننزل لكم فيديوهات هنا، بس الاكثر حيكون وين؟ هناك، يعني مدة طويلة حتكون في الاحمر، واي حاجة دقيقة لدقيقتين حننزلها لكم في باقي مواقع التواصل الاجتماعي. يلا بينا قبل ما حاجة تيجي فينا. اراحكم تعالوا لنا بهناك بعد ده، لكن انا والله ما بخليك يا زول، والله ما بخليك.